ان شاء الله. فيا بزاف فات جيت يعطيك بزاف لي بوسيبيليتي. هذه اللي راكم تحكيو عليها سي دي مانيير دو ترافاي، سي وشركه طريقة ولا عمل. طريقة عمل واللي راه يحكي عليها عبد الرحيم بالك عندها اسم، شوف طريقة العمل هذه عندها اسم اه يعيطوا لها ناس جيت فلو. جيت فلو. واش هو جيت فلو؟ وي، ما Je vais نعرفش vous والله. partager mon écran. وي. الصورة خير من الهضرة كما يقولوا. يلا. جيت فلو واش هو؟ جيت اسمح لي فلو دقيقه، اسمح لي مازلت ما بارطاجيش، راح لي لا سوري. فوالا. الجيت سي فلو بون. ما تخلعوش، راكم تشوفوا هنا حاجة كبيرة ومنها عفات هذه طريقة العمل اللي حكى عليها عبد الرحيم وعبد العالي. برينسيبالمون سي دو جيت فلو. واش هو جيت فلو؟ فات طريقة، هي طريقة الناس خموا ليها طريقة عمل بالجيت دون ان بروجي. في بروجيكت يكون اون برودكسيون لازم جيت مليح، سي ان اوتي بويسون، مي لازم طريقة عمل مع لي ديف كامل. والطريقه اللي العمل اللي راكم تخدموا بها نعيطوا لها جيت فلو. واش هي جيت فلو؟ جيت فلو في البروجيكت تاعك دائما تكون عندك دو برونش، اون برونش ماستر ولا برونش ديفلوب، توجور دو او موان دو برونش. واش هما لي برونش هادو؟ واش المعنى تاعهم؟ الماستر هذه سي لا بروميير فوا باغ اكزومبل، هذه لا بروميير فوا كاع كريت البروجي تاعك كيما كنت نوري، tu pars de la version master وتكري اون برونش ديفلوب من الماستر. دونك في لا بروميير فوا في لا بروميير فيرسيون الماستر والديفلوب elles sont égales كيف كيف، راهم كيف كيف. ensuite الديفلوب هذه كيما يقول اسمها فيها لي نزيدو دي فونكسيوناليتي، دي كوميت جدد. باغ اكزومبل نشدو ان بروجي جو سي با انا فيسبوك باغ اكزومبل على باز ما كانش ميسنجر، هنايا ما كانش ميسنجر وهنا ما كانش ميسنجر. ومن بعد يكومونس ا ديفلوبي ميسنجر باغ اكزومبل لا فونكسيوناليتي دابيل ولا فيديو ولا. دونك يترافاي سي لا برونش ديفلوب. ماستر ما يتوشيوهاش. ماستر سي لا سي برودكسيون، سي لا لا برودكسيون ماستر. برودكسيون. كنت تي سيور سي بون تا تيستي كل شيء مشي غايه، تي سيور تبعت كل في الماستر. ماستر ما توشيهاش خلاص، سي فريمون على ديرنيير سكوند تو لا توش. دونك tu travailles sur développe. والديفلوب تاعك c'est à partir de développe que tu vas créer des branches de fonctionnalité. C'est-à-dire que chaque développeur a un de ticket. Par exemple, انا ناجوتي فونكسيوناليتي تاع ابل فيديو، عبد العالي يدير ابل اوديو، عبد الرحيم يدير تشات par exemple. Donc on va démarrer tous من الديفلوب، وكل واحد يخدم في لا برونش تاعو. فيديو انيس، عبد العالي، عبد الرحيم، كل واحد يعيش حياته كما يقول. يترافاي هاوليك باغ اكزومبل هذا عبد الرحيم يترافاي سور سا برونش، دار لا برونش تاعو لا فونكسيوناليتي ابل فيديو، او يخدم كوميت الاول كوميت الثاني كوميت الثالث. وهنا خلاص il estime qu'il a fini le travail تاعو، سي بون لا فونكسيوناليتي تاعو كملها. واش لازم يدير؟ لازم هذيك لا برونش تاعو لازم يعاود يرجعها للديفلوب باش يفي بروفيتي لي زوتر. دونك il va faire ce qu'on appelle une merge request. دونك يبعث الطرافاي تاعو للريبو ديستون ويقول لهم في عنايتكم دخلوا الخدمه تاعي مع الديفلوب. وهذه سي دوطخ ديفلوبور اون جينيرال يفون فير اون ريليكتور دو كود ويفيزيونيو. جو في فو مونتري ان اكزومبل باغ اكزومبل في البروجي تاعي. تاك جوست باغ اكزومبل هنايا بور فو مونتري ان اكزومبل كونكري واش معناتها بولي ريكويست ولا ميرج ريكويست ولا. دونك كي تكمل نعاود نولي الكراف، كي تكمل لا فونكسيوناليتي سيبوز عبد الرحيم يبعث للريبو ديستون يفا لونفوي يفا سوميتر، يقوم بطلب انه العمل تاعو يتفيزيونا مع الديفلوب. سا سو ريبريزونت هكذا يدير ميرج ريكويست، هاي لك نيو ميرج ريكويست، وهاي الميرج ريكويست مثلا. وفي هذا الميرج ريكويست هاي لك تيكيت سي 4308 والتشانجيز هام لك. نديرو تشانجيز ان فيت تشانجيز سي لي ديفيرونس بين راكم تشوفوها لا برونش هذه تاعي والديفلوب. هام سكيا تو سكيا شونجي هام لك لي ديفيرونس. وانا باغ اكزومبل هذه سي ميرج ريكويست تاع كوليك تاعي اللي يخدم معايا. وجو ريغارد اسكو هنا ما كاش، دونك زاد حاجه جديده. هنا جو بو لي فان كومونتير قال
اسمع هذه لا ما ديرش انفو ماجيسكول، دير لا مينيسكول. لا عليك أنيس. يعاود يولي يخدم يعاود يبعث، ومن بعد اون فوا كو سي بون نيستيم كو سي بون نعاود نولي ميرج ريكويست تاعي. جو هايليك لا ميرج ريكويست باردون، نهبط وهاو ميرج. ميرج واش يدير؟ يفا فيزيوني، يفا بروندر هاد لا فونكسيوناليتي يدخلها في الديفلوب، وكي يدخلها في الديفلوب سا سو ريبريزونت سو سيت فورم هايليك. وانا هنايا اكوتي مع عبد الرحيم راني نخدم عبد الرحيم الى زاد بدا خدمه جديده يترافاي ici il a fini là par exemple on se rejoint tous في واحد الكوميت on peut mais ça c'est un truc compliqué شويه بكوموند fusionner plusieurs travaux mais le workflow طريقه العمل هذه هي بالجيت فلو. donc tu pars toujours de développe. maintenant par exemple كملنا لا فونكسيوناليتي فيديو حبينا نبعثوها لابرود خلاص درنا لي تيست الميتي قام لي تيست اي تو ونديرو اون فا كري اون برونش جديده نعيطوا لها الريليز برانش. واش نديرو في الريليز برانش؟ اون فا كري دي فيرسيون اون فا شغل نبريباريو لا برود تاعنا نكريو هنايا رانا مع الميتيي لي تيست ومن بالك يكونوا دي روتور قال اسمع لابيل فيديو ما راهوش يمشي مليح نعاودو نكوريجيو هنا نكوريج اون فوا كون تيرميني سي بون هاد لا فيرسيون لي ستابل نقدروا نبعثوها لا برود اون فا لونفويي لا برود تاعنا لا برونش ماستر والماستر هي اون برود. مي بصح هاد لا موديف اون فا لا غاباتريي في ديفلوب باش كي نهار اخر هذا لا موديف نلقاوها اون فا نجيبوها جي وجي. دونك فوالا هذه هي طريقه العمل. حنا بيرسونيلمون اون بار دا تيكي باش نوريكم اكزاكتومون سا ريبريزونت كوا. دونك لا بار اكزومبل لا باز دو ترافاي سي كوا؟ عندك ان تيكي بار اكزومبل هذا يكريو لك ان تيكي ايرور ماشين هذه بار اكزومبل اون ا اون ايرور. دونك هاو لك تيكي. دونك كيسكو جو في فير؟ جو في كري اون برونش ا بارتير دو ديفلوب نسميها فالو هكذا 43 83. هاي ليك هاي لا برونش تاعنا هاي ليك كيما هادي اسمها فالو 4308 ابارتير دو ديفلوب نخدم في اللوكال. هاي ليك نبدا نخدم كي نكمل ندير ميرج ريكويست نبعث للديستون ندير دوموند دو ميرج ريكويست. هذه هي طريقة العمل اون جينيرال. جو سي با سي جيتي كلير ولا جي با تري كلار تري كلار وما عرف. هنا درك نجاوبوا على الاسئله ان شاء الله، ولا بروشين فوا الحلقه الجايه ان شاء الله نزيدوا نكملوا ونخشوا بالديتاي اكثر ومع انيس ومع عبد الرحيم ان شاء الله كل وننظموها احسن يعني تعود احسن ان شاء الله. نبداو بال كيسيون. سلام مرحبا بكم خوتي. اوكي لا ديفيرونس اونتر ريبيز نخلوها المره الجايه ولا تقدر تجاوبنا انيس؟ نقدر نجاوبكم فاجر يمي بالكود صارت بلو ريبريزونطاتيف. فوالا حاجه نجاوب كومام. الريبيز والميرج والبول واش الفرق بين ثلاثة؟ هي الفرق بين الميرج والريبيز. ايه بول خاطر البول واش شنو هي البول؟ تو سامبلومون لو بول سي ان جيت فاتش. الفاتش واش شنو؟ اون فا ريكوبيري لي موديف مي ما نديرو والو نريكوبيريو كان نسخه جديده من العمل مي ما نطبقوهاش اون ابليك ريان اون فا با ابليكي سون نديرو ميزاجور مي سون امباكتي الطرافاي تاعنا او لوكال لو فاتش. دونك لو جيت بول سي ان جيت فاتش نريكوبيريو لي موديف و بلوس جيت ميرج. دونك اون ريكوبير اي اون ابليك. Maintenant, la différence بين اون الميرج لوكال اون ميرج اون لوكال. bien sûr, en local. Toujours en local. Git merge, c'est en local. Maintenant, c'est quoi la différence entre le rebase et le merge? Je vais vous montrer ça de façon بطريقة تشوفوها visuelle, de façon visuelle. tac. راكم تشوفوا toujours l'écran تاعي؟ نو سي بون. On va voir en image شنو الفرق بين الجيت. je vais prendre un exemple. Un exemple tac tac. انا غير الريبيز عم بالي باللي يطلع لفوق باش تمرجي يمرجي يسمى تفورسيه تقول له سي ما فيرسيون كي كوريكت
تطلع فوق لا فيرسيون نورمال، لا فيرسيون هذه ماستر ولا ديفلوب تسمى. اكزاكتومون هذيك تطلع لفوق، بصح المارج هو يعودوا في الميم نيفو ويتمرجل الكود ويخرج لك اكزاكتومون فيرسيون جديده هذه. فرانشمون سي سا دونك فوالا. هذه الكوميت كنا نحكيو عليها سي الكوميت سي جوست اون فيرسيون دو طون كود. Maintenant, c'est quoi la différence بين الميرج والريبيز؟ الميرج والريبيز c'est quoi؟ عندك une fonctionnalité كما كنا نحكيو من قبل. Tu travailles sur ta branche de feature. ومن بعد نتايا si tu fais un merge، الميرج تقول له في ماستر جيب لي tu fusionnes feature مع ماستر. واش يدير لك الميرج؟ il va faire ce qu'on appelle le three way. Three way il va faire un truc sur trois il va faire un كيما بالعربيه il va te faire une sorte de triangle مثلث tu vois. il va garder في l'historique تاعك لا برونش هذه في الماستر يقول لك هذا الكوميت ا بي جاي من لا فيجيون تاع هذا لا برونش والماستر tu vois. دونك l'historique تاعك يكون فيه دي غراف tu vois. c'est pas direct ما يكونش قباله tu vois quand tu fais un merge هكذا. مي لو فروع ريبيز جاي من عده فروع ويتلاقاو في مركز واحد اللي هو المارج. المارج يجملهم. il va créer ce qu'on appelle un commit de merge un commit تاع merge. donc الجراف تاعك il va avoir plusieurs فروع. شوف كي تشوف l'historique نتاعك تلقى plusieurs فروع. هذا الكوميت جاي من هذا لا برونش هذا وتلقى plusieurs comme ça tu vois. plusieurs comme ça comme ça comme ça comme ça. donc il va faire un truc three way. maintenant le rebase c'est quoi l'objet? rebase il va réécrire l'historique. يغير l'historique نتاعك. احنا par exemple on travaille sur une branche. La feature تاعنا درنا deux commits AB ou AB. OK. AB ou AB quand on fait un rebase واش يصرى؟ il va y aller sur master ويزيد لها deux commits AB prime ou AB جوج تاع لي راكم تشوفوا هذا par exemple هذا سي لو A وهذا سي لو B. il va faire A prime هنا و B prime هنا. donc il va réécrire l'historique. ça va être une ligne droite. كي تشوف l'historique تاعك تلقاه ligne droite. انت هذا الكوميت ما على بالكش منين جاي en quelque sorte. mais tu as l'avantage d'avoir un historique propre. c'est-à-dire que droit clean. Mais le merge, il va te créer un commit de merge, un commit de fusion, et tu vas garder la trace de la branche. Souvent, j'utilise le rebase. Parce que pour avoir un historique droit, clean, correct, propre, mais c'est correct, propre. Les deux sont corrects. Hein, parce que le rebase, نشوفوا كمان فلو كيما هكا لو ميم ديسان يعني في لي زوتي نشوفوا باللي كاين دي برونش راهم تكرياو مي ان بو فلو كيما هذا. pour montrer un exemple plus concret, نوريكم في la base code تاعنا par exemple. Je vais vous montrer ça tout de suite. Par exemple, c'est un projet sur lequel je travaille actuellement. نوريكم grâce à des outils Git graph هذا. راكم تشوفوا حنا on a un historique لاباس به ce qui est clean tu vois. mais شوفوا هنا هذا راكم تشوفوا هادو سي دي ميرج هادو سي دي جيت سي دي ميرج فوالا. دونك اون اون فونكسيوناليتي هنايا اون اون فونكسيوناليتي هنايا اون فونكسيوناليتي هنايا حنا درنا ميرج اوكتوبوس سيتي اون ميرج بليزيور فونكسيوناليتي في واحد. دونك سا ميرج. مي بصح راكم تشوفوا هذا هنايا ها تيكي هذا سي ان ريبيز غراس ان ريبيز. ما راكوش تشوفوا نتوما فالو 41 28 ما كاش لا برونش تاعو لا ديسبارو. Donc ça c'est grâce à un rebase. rebase اللي درنا هذه مي هذه راكم تشوفوا هذه لا برونش on l'a fusionné هنا on a toujours les branches هذو c'est des branches c'est un merge.